شاء الله اليوم حنتكلم عن دواء اللي هو الميوكسلفان. يستعمل طبعا الدواء هذا يستعمل هو كمضيد وطارد للبلغم، العلاج اللي هو الكحة المعبية أو المليانة، يعني تكون مليانة بالبلغم. طبعا الدواء هذا أول حاجة في منه أزوز تركيز مخصص للكبار 30 ملغ لكل 5 ملي، والتركيز الثاني مخصص للأطفال اللي هو 15 ملغ لكل 5 ملي. بالإضافة لهذا طبعا الدواء يجيني حتى في صورة حبوب بالتركيز اللي هو 30 ملغ مخصص حتى هو للكبار. طبعا المادة الفعالة اللي هو الأمبروكسول هيدروكلورايد، في منها عدة شركات. طبعا الميوكسلفان هذا يعتبر اللي هو البراند الأول في الدواء هذا، وفي اللي هو زي اللي هو أدوية تانية زي ميوكيدول، ميوكوسين، ميوكيسيدول وهكذا. طبعا التأثيرات الجانبية متاع الدواء هذا تعتبر بسيطة، تتمثل في قي أحيانا اللي هو شعور اللي هو بالدوخة، مرات يدير شوية إسهال، مرات يدير يعني غثيان، لكن ما عندهاش هذيك اللي هو الآثار الجانبية الكبيرة اللي ممكن يعني أن شخص يسيب الدواء على خاطرها وما ياخدش الدواء على خاطرها. بالإضافة لهذا الدواء هذا عنده اللي هو عديد التداخلات الدوائية مع اللي هو بعض اللي هو المضادات الحيوية زي الأموكسيسيلين، السيفيوركسين والإريثرومايسين، بالإضافة لأنه يتداخل مع بعض أدوية الأعصاب. لذلك دائما ننصح المريض عند استعمال الدواء هذا، يتداخل حتى مع اللي هو مضادات الحموضة. لذلك دائما ننصح المريض عند استعمال الدواء هذا إنه يخلي فترة أقل شيء 3 ساعات ما بين الدواء هذا واللي هو الأدوية هذه، بحيث إنه يتجنب اللي هو التداخلات الدوائية. طبعا الدواء هذا المنشأ متاعه شركة سانوفيا، الأصل متاعها ألماني، ممكن يجينا اللي هو من شركات أخرى زي اللي هو فرنسا، وأحيانا يجي اللي هو مصري، لكن الأصل متاعها اللي هو ألماني. هيك إن شاء الله نكون فدتكم على الدواء هذا، وإن شاء الله أعطيتكم معلومات كافية. والسلام عليكم ورحمة الله.